الحمد لله وصلنا لإمليل، وصلنا l'auberge اللي déjà réserv يناه. بعد ما دوزنا وقيته زوينة في auberge كنزه اللي جا في النواحي ديال village تحناوت، واللي شفناه في الفيديو السابق، اللي ارتحينا فيه وخلينا فيه ذكريات زوينه. ومن بعد شدينا الطريق واتجهنا مباشرة ل village امليل، مغادرين l'auberge وحنا فرحانين وناشطين، حيت عارفين بلي l'auberge اللي غادي نمشيو ليه دابا في امليل غيكون حتى هو خطير وناضي. وها الطريق اللي غاديين فيها دابا كتنسينا في اي حاجة دوزناها من قبل. وصلنا لمدينة إمليل، وصلنا l'auberge اللي غادي نجلسو فيه اليوم ان شاء الله، اللي سميتو auberge اوساكو، ما عرفت شنو كتعني بالشلحة. المهم غادي نكتشفوه جميع و ديال l'entrée. نطلعو دابا نشربو اتاي، باقي ما وجدلوش لينا les chambres، يلاه كاين طوايو فيهم. تبارك الله على الشبيبة، les poses بعدا وحده relax. تبارك الله على ايوب، تبارك الله على سي ايوب، الله يحفظكم، تبارك الله عليكم. سي ايوب احسن يوتيوبر في العالم، الله يحفظك. هذا شرف كبير. واحد السؤال، ايوب سؤال هذا بعقلو. سؤال، قول لي اول حاجة فاش تجي في شي auberge اش تقول لهم؟ كنقول لهم انا يوتيوب. هاك واحد الصوم ها فيه شوية، ها شوف الثلج هنا شوية، هنا الثلج هنا، اللهم بارك.